الله الجزائر تجيبنا la Coupe d'Afrique، parce que الشعب يستاهل هذه الفرحة ولازم له هذه الفرحة باش يخرج من الازمة اللي رانا فيها. هو الشعور كل جزائري، اي جزائري عنده غيره على الوطن هذا يقدر يبكي. والله بكيت يا خاوتي، الدم كي شغل تحرك، تحركوا الشهداء، تحرك كلش. الجزائر غالية يا خاوتي، غالتي غاويه. 1 2 3، viva l'Algérie، viva l'Algérie. وان شاء الله ان شاء الله la coupe الجزائر ان شاء الله. والله غير فرحونا، يعطيهم الصحة، لعبوا داروا grand match و meilleur cadeau اليوم l'anniversaire ديالي، meilleur cadeau عطاوه لي اليوم، يعطيهم الصحة وإن شاء الله ندوها إن شاء الله. تحيا الجزائر، وإن شاء الله نرفدوا علامنا وعلامنا ما يقطعش، نرفدوا حتى المملكة على الجزائر.